قلت لكم الباخرة ال 760 حجمها حلو. راح نجي من هنا ونصعد هاي ونصعد هاي ونطير على ذيك، نشوفها توصل لو ما توصل. خلينا نشوف الحجم مالتها وهنا. طاق عاش 760، حلو. يلا ابويا شباب، منا ورايح وجاي ان شاء الله يوم مطارح او تحشيش او عصابة وذن السوالف، ويوم طيران بسياره. السيارة الجاية اختاروها امريكيه. اكثر تعليق جايب على طلب سيارة لايكات هو يعني صاعد نسوي. عيني شد بعد ثالث بطناش كفو طلع الوحش. طق عاش بدلش وحش والله، بطلة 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 بطلة، كفو منك، بطلة بطلة، وحش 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 والله وحش. عاش طق عاش. هاي ليش ما وصلت؟ يمكن لين ثقيلة.